اسمع اسمع لهادي، اسمع واعرة هادي. قال ليها دابا علاش كتبكي؟ هي تقول ليها حيت غوتي عليا. هو يقول ليها وراه انت اللي كتغلطي وكديري علاش؟ هي تقول ليها لا انا ما غلطاش، انت اللي غلطتي. هو يقول لها واخا، وشحال من مرة قلت لك ملي تنزلي من الطوبيس ما تبقايش تنقزي بحال الكنكارو. هي تقول ليه اه. هو يقول له وشحال من مرة كنقول لك ما تبقايش تضحكي مع صحاباتك بديك الضحكة، انت حاله فمك حتى للسما وتغوتي بحال انذار الحريق، وكنتبرى فيك الضحكة بشوية. هي تقول ليه اه. هو يقول له وشحال من مرة كنقول لك مني نكون كنصلي ما تبقاش تنقزي لي على ظهري. هي تقول ليه اه. هو يقول ليها ياك شحال من مرة كنقول لك مني نتناقشوا نتناقشوا غير بالعقل، حيت راه كنتناقش مع بنادم كبير ماشي بنت في عمرها 4 سنين. هي تقول لي اه. هو يقول ليها ياك شحال من مرة كنقول لك ما تبقايش تبكي. هي تقول ليه اه. هو يقول له وشكون دابا اللي ما كيسمعش الهضرة؟ هي تقول ليه انا. هو يقول ليها اذا شكون اللي غلط؟ هي تقول ليه انت. هو يقول له وعلاش؟ هي تقول ليه حيت غوتي عليا. قال لك هذا واحد الاستاذ جامعي كيعطي المعدلات عالية للدريات والدراري كيزمطهم، اما كاين عا الخمساوات والربعاوات. واحد النهار كان داير لهم الفرض، وناض واحد تلميذ هو يكتب سميتو رشيده، والاستاذ ملي بدا كيفرق في النقاط هو يقول له رشيده 15 على 20. هو ينوض الولد، والاستاذ ملي شاف الولد هو يقول ليه كيفاش كتبت لي هنا رشيده؟ هو يقول ليه التلميذ اسمح لي يا استاذ راه غير نسيتو وزدت حتى المربوطه. هو يقول لي الاستاذ وحتى انا وليدي راه غير نسيت ما درتش الفاصلة ما بين 15. قال لك هذا واحد خينا ما خدام ما ردام، كان غادي جنب طريقه شوية هو يشوف واحد القصيدة ديال واحد الكار ديال المسافرين مقلوب والناس كلها مجروحة. هو يقول مع راسو ارا نجرح راسي وندخل بيناتهم باش ناخذ تعويض ديال l'assurance. المهم قرر باش يقطع ودنو باش ياخذ تعويض كبير، وفعلا قطع ودنو وبدا كيغوت والدم كيسيل من ودنو. وشوية هو يسمع شي واحد كيقول coupez، غادي نعاودو هذا المشهد. ايوا صدقوا كانوا عا كيمثلوه في الفيلم وود الهم طير ودنو. قال لك هذه واحد الشيبانيه ركبات في الطاكسي من طنجه وقالت للشيفور اشوف وليدي عافاك والله يرضي عليك، اما اللي نوصلوا للقنيطره اعلمني راني شيبانيه وما عارفاش. هو يقول ليها واخا مهمتي مرحبا. المهم المرأة دا نعاسو والشيفور نسى حتى وصلوا الرباط. الركاب زعفوا على الشيفور مول الطاكسي وقالوا لي حشومه عليك على هذا الشيء اللي درتي مع السيدة وماشي الخدمة هذه، وقالوا لي دابا الدور خاصك ترجع للقنيطره. ايوا وفعلا الشيفور دارو ودار ال demi-tour ورجع حتى للقنيطره. هو يفيق ديك الشيبانيه وقال لها الحاجة نوضي نزلي راه حنا وصلنا للقنيطره دابا. وهي تقول ليها لا وليدي انا راني غادي الرباط، راه غير بنتي قالت لي كي توصلي للقنيطره اشربي دواك. ايوا وقال لك الشيفور والركاب اجاتهم الساكته والمسكوته ولدابا باقين زيازن. قال لك هذا واحد الراجل تلاقى مع صاحبه وقال ليه امالك صاحبي حوايجك كلهم موسخين وحالتك حاله، اش وقع لك؟ هو يقول ليه والو غير مشينا ندفنو نسيبتي الله يرحمها. هو عاود سولو قال ليه ولكن علاش حوايجك مقطعين وكلك مقموش في وجهك ويديك؟ هو يجاوبو الاخر. قال ليه والو، راه غير نسيبتي ما بغاش تدخل لينا للقبر. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف ما العادة اخوتي اديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين وعباش كدعموني وصاف وفرجه ممتعة. قال لي كذا واحد الراجل شفروا ليه الشفاره ولدو وعيطوا ليه في التليفون وقالوا ليه اجيب لنا 4 ديال المليون ونردوا لك ولدك. هو يقول لهم هو مخلوع، واش قد شربوه؟ قالوا ليه اه. هو يقول لهم واش قد وكلوه؟ قالوا ليه اه. وقال لهم واش كتنعزوه؟ قالوا ليه اه. هو يقول لهم ايوا اجيو ديو خوه حتى هو الله يرحم به الوالدين اجيو. قال لك اسيدي هذا واحد الدري مشى يخطب واحد البنت، هو يسولو بوها قال ليه اقول لي يا وليدي واش عندك الدار؟ هو يقول ليه الدري لا لا عندي بيتي في دارنا مع الوالد. ويا تنقز البنت وقالت ليه ولكن راه كبيرة بابا وقد الصالون ديالنا. قال لك هذا واحد الزقرام عرض على صحابه للدار وقال لهم واش نسبقوا العشاء ولا تاي؟ وما يقولوا ليه صافي سبق لنا العشاء. هو يقول لهم يلا توكلوا على الله ونوضوا توضاو. قال لك هذا واحد الكذاب قال لصاحبه انا تزاديت وباقي عاقل من اللي كان قوس قزاح ابيض وكحل. هو يرد عليه صاحبه وحتى هو الطيارة في الكذوب وقال ليه وانا راه تزاديت من اللي كان البحر الميت باقي مريض في السبيطار مسكين. قال لك هذه وحده بغات تقنع راجلها باللي النساء كلهم بحال بحال، مشاتو هي تجيب واحد 4 ديال البيضات وسلقاتهم وكل وحده فيهم صبغاتها بلون وعطاتهم لياكلهم، ومن اللي كلاهم وعرقه هي تسولو قالت ليها يا كيف جاك المذاق ديال كل وحده فيهم؟ هو يقول ليها كاملين بنا وحده، وهي تقول ليها ها ايوا راه كاك دايرين العيالات كل وحده كتختلف على وحده ولكن كلهم كيف كيف. هو يقول له ود الهم ولكن راه ملي كليتهم ب4 عاد شبعت. قال لك هذا واحد ما كيوزنش الهضرة قبل ما يقولها كيف ما جات كيطلقها. واحد النهار كان جاي عندهم واحد نسيب وذاك النسيب ملتزم ومربي اللحية، ويا تقول ليه مراته راجلي الحبيب اشوف اما تهضر حتى توزن الهضرة ولا كاع ما تهضرش الله يخليك. هو يقول ليها صافي كوني هانيه. المهم جا نسيبو وباركين كيشربوا فاتاي. واحد اللحظة هو يقول لها مراتي واش نهضر؟ هي تقول ليها واش وزنتي الهضرة؟ قال ليها اه. وهي تقول ليها يلا هضر نشوف. هو يقول ليها انسيبي الغزال ديك اللحية عنده اكو كانت فصات عشر لنا الغنم. قال لك هذا واحد خينا راكب في الطاكسي الكبير ومن وراه واحد البنت قرطاسه وكتاكل في واحد السندويش ديال الكفتة. واحد شوية ويضرب ليه في كتفو من دون عباد الله وقالت ليها هاك اخويا عافاك. هو يجاوبها ومزنق بالحشمه قال ليها لا لا اختي بالصحة والراحة الله يحفظك. وهي تقول لها وتاك خلص شيفور. ايوا وقال لك بنادم في الطاكسي كل شي شد كرشو بالضحك. قال لك هذا واحد يلا تزوج بواحد البنت وقال لها اليوم غنعرض عليك ناكلو في الزنقة، واش تبغي تاكلي؟ هي تقول لها شاورما، هو يقول لها انتي طالق، وهي تقول له وعلاش شنو درت؟ هو يقول لها واش على قبل خرجه ال restaurant غادي تشاوروا فيها امكم. قال لك هذه وحده مشات مع دارهم يخطبوا لخوها، ومع جبدوا معاهم الموضوع هما يطلبوا لهم 8 ديال المليون في الصداق، ومع الخلعة هما ينوضوا خرجوا ونساو جداهم عندهم. والى هنا قد سالينا حلقات اليوم، والى عجبكم الفيديو وضحكتوا شوية ديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين، وعباش كيف ما قلت لكم كدعموني وصاف. وها اديروا معكم حتى ديك abonner القناة ديالي في اليوتيوب، وديروا حتى متابعه الصفحة ديالي في الفيسبوك، وعباش يبقى يوصلكم كل جديد وصاف. ودوزو بخير. Au revoir.